السلام عليكم ورحمة الله. dédicace للشعب الجزائري بأكمله، من الصغير، من اللي يرضع القرعة حتى الشيخ الكبير. نبداوها متى لتا. يكسر خير الشعب هذايا و dédicace ليه، ويحيى الشعب الجزائري العظيم. انا عندي واحد ال message راح نوصلو في هذا الشعب. هذا الشعب هذا ربي وقيله هو اللي اختاره. تبعوني للاخر واش راح نحكي. هذا الشعب قسما بالله ما كاين فوق الكره الارضية هذه خوه، كاش خوه ما كاش ابدا. دوك ندخلوا في بالموضوع، اللب تاع الموضوع هذا. كاين واحد الظاهرة يا ناس راهي واقعه هنا في بلادنا، ما كاش اي بلاد. واش هي الظاهرة هذه؟ مجهولون يسددون ديون الفقراء في الدكاكين. ناس مجهولون، الراجل فقير مسكين، نهار اللي يخلص يجي يقبل الدكان باش يخلص الدين نتاعو، والحانوت يقول له راهم خالصين. السيد يفرح، المعنويات تاعو يطلعوا. هذوك الدراهمات اللي كان دايرهم حساب باش يخلص الدين نتاعو، يروح يشريهم حاجة واحدة اخرى لوليداتو، ولا يكسيهم، ولا يروح يشري كيلو لحم، ولا اللي هي. يعني ينحاو الكرب على الناس هذو. وهذا الشيء هذا وقع غير في الجزائر فقط، ما كان حتى في الدول المجاورة ولا دول الأخرين، إلا في الشعب هذا، أكرم شعب وهو الشعب الجزائري. وزيد نقول كلمة واحدة أخرى ثاني قلتها في فيديو واحد آخر. قسما بالله العلي العظيم، والله ثم والله ثم والله، من عند واحد كهل كبير غير طفرت فيه اللي ماشي جزائري. يعني أنا نقول الكلام هذا من حبة حبة ومن كره كره. راهي مطفرة فيه، ويحمد الله الإنسان اللي ربي خلقه جزائري، عنده في الشجاعة وفي النيف وفي الصدر البارز. هذا هو. والتلاحم، هذو الناس هذو يخدموا في السراء، يجيو للدكاكين يخلصوا يعني الدين تاع الفقراء. الفقير كي يهلي المسكين يخلص هذيك الفريكات هذو، كي يجي للحانوت يلقى كلش خالص، يطلعوا له معنويات ويفرح مع وليداته. هذاك المبلغ هذاك ولا كان كاري تاع الكراول، المهم يفرحوا وينحي له كربه. شوفوا الرسول عليه الصلاة والسلام واش يقول في الناس هذو. شوف الرسول يتكلم عليهم عليه الصلاة والسلام. عن ابي هريرة رضي الله عنه وارضاه واش قال؟ قال رسول الله عليه الصلاة والسلام: من نفس على مؤمن كربة من كرب الدنيا، نفس الله عنه كربة من يوم القيامة. جميع اللي نفس على أخوه المؤمن الضعيف اللي ماشي لاحق كربة من كرب الدنيا، ربي ينحي كرب من كرب يعني يوم القيامة. ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا وفي الآخرة. ومن ستر مؤمن ستره الله في الدنيا وفي الآخرة. والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. هذه الرسول عليه الصلاة والسلام. وكاينة آية واحدة أخرى في سورة التوبة 105. في سورة التوبة واش تقول؟ هذا الربع زوجي يتكلم: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنين. هذه آية في سورة التوبة. ربي يأمر في العباد تاعو: وقل اعملوا، اعملوا الخيرات، اعملوا الخيرات. ربي هو اللي يشوف، والمؤمنين ورسوله، شهادة لله. هذه واش قلت انايا. ولكن هذا الفيديو هذا يرحم الوالدين لو يسمع فيا بارطاجيوه يا ناس. اللي بغى يدي الحق الرحمة لوالديه، اللي عنده والديه حيين ربي ان شاء الله يخليهم له كل ورد قدامه، واللي عنده والديه مستوفين الله يرحمهم، ولكن اللي بغى لهم الرحمة يبارطاجي هذا الفيديو هذا باش يلحق العبور الوطن كاع، 69 ولاية ولا 100 ولاية ولا واش عندنا كاع. المهم الجزائر باكملها. كاينين الناس الخير، كاينين اللي عندهم المال، يحبوا المال تاعهم يوصل، الامانة تاعهم توصل، ولكن ما يمدوهاش نقدا للناس. يروح يخلص الدين تاع الفقراء فقط. هذا واش كاين. يسمع يروح للدكاكين، اي دكان، خاصة في مناطق الظل، خاصة في مناطق الظل. روح الحانوت، اي حانوت، قال يا فلان نستحقك، واش كاين؟ قال واش عندك كريدي هنايا تاع الناس تعرفهم ضعاف كذا كذا. قال كذا، اجبد لي. يجبد له واش المستطاع، واش يقدر يخلص على واحد ولا زوج ولا ينقص 100,000 ولا 50,000 ولا مليون ولا 4 ملايين على المستطاع. ومع يعني بلوغ رمضان، رانا في الاواخر تاع شعبان، قسما بالله العلي العظيم غير ربي غير نحالك الكرب الدنيا ويفضلك يوم القيامة ان شاء الله، وتولي صدقه على الاهل تاعك وعلى والديك وعلى ولادك وعليك انت. هذا من عند خوكم يوسف، هذا نداء يعني في الخير للناس الخير. واش نقولوا؟ الله يستر بلادنا وولادنا. ونزيد نكرر ونعاود، قسما بالله غير طفرت فيه اللي ماشي هو جزائري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.